تجمهر من كان ل10 سنين يربي الأمل. هي ليست ساحة عيد بل فسحة للقهر والألم وربما الأمل. 10 السوريين قضوا هنا ليلتهم في العراء بانتظار المعتقلين المفرج عنهم بمرسوم من رئيس النظام السوري بشار الأسد في دمشق تحت ما يسمى بجسر الرئيس، حيث بات المشهد مأساويا. انتظر الأهالي أياما وليال وتسلق شبان الجسر، بينما افترشت نساء الأرض في حديقة مجاورة بانتظار سماع خبر أو وصول معتقلين، بينهم من مضى على اعتقاله أكثر من 10 سنوات. وفي درعا لم يكن الوجع أقل، حيث تجمهر العشرات أمام المجمع الحكومي بانتظار وصول أبنائهم وأقربائهم من المعتقلين. في العراء بين منتظري دمشق ودرعا مرت الساعات، والأمل هنا ليس نقيض اليأس بل توأمه. فهذه تهمس بسرها ربما يعود هذه المرة، وذاك أب يتفحص وجوه القادمين عله يجد علامة تدله على فلذة الكبد الذي خرج يوما ولم يعد، وأخت تناجي ذكرى أخ قد يسند بعد قليل رأسه على كتفها، لكنها تعلم أيضا أنه ربما انتصر منذ زمن على سجانه ومات بجرعة تعذيب زائدة. هنا وهناك تجمع رجال ونساء، كلما امتد انتظارهم اتسعت المسافة بين جسد لم يعد وروح لم تغادر. لا أحد منهم كان يعلم هل سيعانق غائبا عاد أم أنه بانتظار شهادة شفهية لوفاة غال قضى تعذيبا في غياهب السجون. وحتى إن لاح الفرح بعودة معتقل اعتقد أهله أنه مات، جاء من يؤجل الفرح وربما يقتله تحت تعذيب آخر. ولا أدل على هذه من حكاية أحد المعتقلين المفرج عنهم، حيث وصل بالباصات إلى مكان تجمع الأهالي، فكانت المفاجأة أنه قضى في سجن صدنايا نحو 11 عاما، واليوم خرج لكنه فاقدا للذاكرة لم يتعرف على أحد من منتظري. كان ينطق اسما واحدا، هو اسم زوجته التي لم تحضر لأنها تزوجت من غيره بعد أن وصلتها أنباء بأنه مات. كما لم يتعرف كثيرون على أبنائهم أو أقربائهم لما رأوهم، لأنهم ببساطة تحولوا إلى مجرد أخيلة بعد أن أنهكهم المرض والنحول. عشرات القصص عن ويلات المعتقلات بدأت تروى من معتقلين مفرج عنهم راحوا يوصلون أخبارا عن مغيبين قسرا ما زالوا في ظلمات السجون، بينهم شاب ظن أهله أنه قد توفي وأقاموا له مراسم عزاء قبل سنين. كما نقلت وسائل الإعلام قصصا عدة عن منتظري المعتقلين، فقالت إحداهن أنها تنتظر أولادها ال5 وزوجها منذ عام 2014، قبل أن تضيف أن لا ناقة لهم بالإرهاب ولا جمل، فإن عمر أكبر أبنائها 25 سنة وأصغرهم 15 سنة. امرأة أخرى أيضا روت قصتها، وأن كل ما تريده أن تعرف مصير ولديها اللذين لا تعلم شيئا عن مصيرهما منذ اختفائهما عام 2013، حتى أن المرأة قالت لمن حولها: إن رأيتم أبنائي أمسكوني لأني قد أفقد الوعي ولا أعرف إن كنت سأتعرف عليهما. ورغم أن النظام السوري أصدر عفوه عن المعتقلين ممن قال أنهم تورطوا بجرائم إرهاب، لكنها لم تفضي لموت إنسان، إلا أن تجمع الأهالي أزعج المسؤولين وأقض مضاجعهم، فخرج بيان رسمي ليحذرهم من التجمهر، ويؤكد أن إخراج المعتقلين سيتم تباعا على مدى أيام من دون تحديد أسماء أو أعداد للمعتقلين المزمع الإفراج عنهم. في وقت كشفت مصادر حقوقية أن عملية الإفراج عن المعتقلين ربما تستمر حتى نهاية مايو أو منتصف يونيو. كما بدأت حسابات ناشطين تنشر أسماء مئات المفرج عنهم بالتزامن مع تاريخ الإفراج عنهم ووصولهم لمراكز التجمع أو إلى بيوتهم، بينما حذفت فيديوهات تجمع الأهالي عن حسابات تابعة للنظام بعد أن أثارت تعاطف البعض من مؤيدي النظام،
فيما اكتفى آخرون باعتباره تجمعا لمن وصفوهم بالإرهابيين، مع استنكار قرار الإفراج عن المعتقلين أصلا. إلا أن محللين وباحثين حقوقيين أكدوا أن النظام السوري تقصد الإفراج عن المعتقلين في هذا التوقيت، بعد نشر صحيفة جارديان البريطانية ومعهد نيو لاينز مقاطع فيديو مروعة تعود لعام 2013 تظهر تلك الفيديوهات تصفية عشرات الأشخاص على أيدي عناصر من قوات الأسد في حي التضامن الدمشقي. كما ذهب محللون آخرون إلى أن النظام السوري ما زال يحاول تعويم نفسه عربيا ودوليا، حتى ولو من خلال إجراءات هو غير راض عنها أبدا، ومن بينها إطلاق سراح بعض المعتقلين، خاصة أن قضية المعتقلين والمفقودين من أكثر ملفات النزاع السوري تعقيدا. وأنت، هل لديك قصة لأحد المعتقلين في أي سجن تشاركنا بها؟